سيادنا، السلام عليكم. نتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله جا عندي السي عصام والاخت ديالو حنان، وخدينا اليوم واحد السياره، والحمد لله دازت الامور بخير بخير وعلى خير. وكي جاتكم السيارة اختي حنان؟ اول حاجة كنبغي نقول لك شكرا بزاف على المعاملة ديالك. ولا حنا ما عارفينش قنيطره déjà، وهو مشى مسكين وتعرض لينا وقضى معنا بزاف ديال الاغراض. كنبغي نقول لك شكرا بزاف والله يسر امورك. الطوموبيل الحمد لله عجبت موالين الدار وعجبتنا حتى حنا، زوينة نقيه. كنقول لك شكرا بزاف مرة اخرى. الله يحفظك اختي حنان والله يسر لكم. اللهم امين. ما غتكونش ان شاء الله اخر مرة ان شاء الله الله. يحفظك اختي، بارك الله فيكم. وبقاو معنا الاخوان باش نعرضوا عليكم السيارة اللي خدينا لخويا عصام والاخت ديالو، الله يسر لهم الامور. اخوان، كما كتشوفوا حنا جينا عند المعلم دريس، الطوموبيل كنديروا لها ال vidange، نبدلوا لها كلشي. الفلتر ديال المازوت راه هو هذا كيكون تحت ال batterie، غنديروا لها ال vidange. كما كتشوفوا الزيت هي هذه، نديروا لها 5 W 40، راه original هذه Castrol ديال الشركه. وكي جاك هذاك الشيء المعلم دريس؟ خويا، اش نقول لك، صراحة الطوموبيله نقيه، وديما انت كتجيب الحديد مزيان. الله يحفظك. الموتور راه باقي جديد. الله يكبر بك. الطوموبيله راه ما عندي ما نقول فيها. النقا ياك اخويا دريس؟ آه خويا. كنشريو ديما المليح. عمر لك الدار اخويا، الطوموبيله الله يعمر لها الدار ولا يعمر لك انت الدار. الله يحفظك اخويا دريس، الله يكبر بك، وتهلا لنا تهلا لنا في السي عصام. مرحبا اخويا، مرحبا. الله يحفظك. اخوان، بالنسبة للهونداي اكسنت اللي خديت لخويا عصام هي هذه، طوموبيل première main، اليد الاولى، موديل ديالها 2019، اللهم بارك. الاخوان، طوموبيل صباغه ديال الدار، ال pare-chocs اللوراني والقدامي هو اللي مصبوغ صافي. اي حاجة الاخوان كنقولها لاي واحد، اقتنعتي بالطوموبيل الله يسر لك، هادشي اللي كاين. العيب هو انك تكون عارف شي حاجة وتخبيها على السيد اللي باغي يشري ومن بعد عاد كيعرفها. انتم الاخوان، اللهم بارك. الاخوان، الطوموبيل راه jamais accidentée. كما كتعرفوني، اللي جا عندي كنشري ليه النقا، كنشري ليه المليح. ربعه ديال البناوات جداد، الطوموبيل ما ضربش بزاف، ضربه 118 الف. انتم كما كتشوفوا البناوات، اللهم بارك. هاد الاكسنت الصراحة مطلوبه بزاف. علاش؟ الاقتصاد ديالها، لان اقتصادية بزاف، ما فيهاش les pannes، ومطلوبه لا من ناحية الشكل ديالها، ال design ديالها، داكشي زوين فيها. الوريقات ديالها رخاص ديال الخيل، كما كتشوفوا l'état ديالها، اللهم بارك. الاخوان، طوموبيل كلشي باقي فيها مسطر. الاخوان، هانتوما البيبان كلشي باقي راكب بلاصتو، داكشي ناضي، اللهم بارك. طوموبيل قنيطريه كما كتشوفوا الحالة ديالها، الله يسخر المولى، الله يكمل عليه بخير. الحمد لله الناس كتثيق فينا. السيد جا من طنطان وخلى شحال من مدينة باش جا تيقول خويا انا تيق فيك، انت اللي غتشري لي الطوموبيل ديالي. والله العظيم الا ثقة كبيره، الحمد لله، هذا فضل من عند ربي. كما كتشوفوا، نمشيو نشوفوا كما عودناكم التقلاب عادي. دابا الحمد لله الناس راه ولات كتقلب les entrées ناضيين، الصباغه ديالهم ديال la maison. ها انتم الاخوان كما كتشوفوا، jamais الضرب على البيسرينه ديالها، داكشي زوين فيها، اللهم بارك. الاخوان، ها انتم بوانات، كلشي فيها ديال الدار، kilométrage ديالها original، ما كاين لا trafic لا حتى شي حاجه، داكشي زوين فيها، اللهم بارك. طوموبيل نص عمارة ماشي المايسترو. المايسترو هي كتكون جايبه الجوانط ديال 16، هادي راه الاخوان ماشي العامره. المهم نص عمارة، جايبه les vitres électriques على اربعه، المرايات بالضوء، blocage، المهم داكشي زوين فيها، اللهم بارك. هانتوما كما كتشوفوا ديما ديما les entrées داكشي نقي، الضرب ولا الكسيده ولا. هانتوما الاخوان الصباغه، الشارنيرات، كلشي باقي فيها ديالها، داكشي ديال الدار اللي خارج معاها. الاخوان، كما كتعرفوني كنجيب النقا، هانتوما les points كلشي فيها ديال الدار. بلاتي نمشيو نتيريو capot ديالها، راه كيتيرا من هنا من اللور. الاخوان، هانتوما الاخوان كما عودتكم ديما التقلاب ديال ال capot من هنا، les points كلشي فيها ديال الدار. الاخوان، jamais الكسيده ولا الضرب ولا الجرح. هانتوما الاخوان كما كتشوفوا داكشي زوين، الكريك، الساروت ديال الرويده، الرويده secours، داكشي ناضي فيها تبارك الله، اللهم بارك، الله يسر ليها. الاخوان، كنبغيو الواحد يمشي ويمشي مرتاح، ما يحسش بانك انت نصبتي عليه ولا قولبتيه ولا شي حاجة ولا عالم على شي حاجة وخبيتيها عليه. هذا هو الخايب، هي انك تكون عارف شي حاجة وتخبيها على السيد اللي غادي يشري من عندك. داكشي ناضي، اللهم بارك. ها انتم الاخوان كسيده ولا شي حاجة ولا هذا ما كاينش داكشي، plafond طوموبيل مقلوبة ولا شي حاجة، ما عندناش مع داكشي. داكشي زوين تبارك الله. الاخوان،. هانتوما les charnières كلشي باقي d'origine ديالها، داكشي اللي خارج معاها الاخوان. هانتوما نمشيو نتيريو لكم هذيك، نتيريو لكم ال capot. هانتوما الاخوان كما كتشوفوا الموتور كلشي جديد، كلشي راكب بلاصتو، capot ديالها original، ما كاين لا ضرب لا جرح لا كسيده لا حتى شي حاجه. الحمد لله الناس كتثيق فينا، وهذه ما الا ثقة كبيرة. هانتوما الاخوان كما كتشوفوا الموتور ديالها داكشي نقي، اللهم بارك. موتور سلسلة CRDI معروف، ما كيسخن، ما فيه l'en panne، ما حتى شي حاجه، خذ غير النقا راه اللهم بارك. هذا الموتور سير بيه فين ما بغيتي، سير بيه الصحراء، سافر بيه، ما تخاف من حتى شي حاجه. هانتوما الاخوان الكراوي باقي ديال la maison، راه الهونداي باقا فيهم داكشي جديد فيها. هانتوما الاخوان كما عاودناكم، ها الحوته ديالها ما كاين لا ضرب لا سونطوفير لا صباغه لا حتى شي حاجه، jamais ضرب. طوموبيل داز في la visite، داكشي داز زوين، اللهم بارك. الموتور راه فيه جديد الموتور، هانتوما كلشي السيروت ما عمرو دايز في هذا الموتور هذا. طوموبيل دايز عند الميكانيك شبعانه سوارت. هانتوما الموتور نقي فيها. هانتوما الجهة الاخرى كلشي السيليكون ديال الدار، ضرب والو، كسيده ولا شي حاجة والو الاخوان. la clim كلشي خدام فيها، بارابورات ديالها اللي خارجين معاها ديال الهونداي، كلشي ناضي، اللهم بارك، الله يسخر ليه. شنو نشوفوا داك الصالون ديالها. بالنسبة للثمن الاخوان باش خديناها ب 11700، الثمن راه مزيان مقارنة مع الموديل والنقا ديالها. هانتوما اخوان بالنسبة les options اللي كتجي فيها، راه كيجي فيها ال siège كيطلع وكيهبط، ها هي تطلعوا من هنا وتهبطوا، كيهبط ال réglage ديالو من هنايا. فيها la clim، فيها كما كتشوفوا l'écran tactile ديالها، ندورو contact. هانتوما اخوان بالنسبة لل kilométrage راه حقيقي، هذا ضاربه 118000، زعما راه تاكدت منه. عاد شريناها. la clim فيها la clim عاديه، هادي ماشي المايسترو، المايسترو هي اللي تكون جايبه ال climat digitale. L'écran ديالها راه هي هادي خدامه، المهم داكشي كلشي ناضي فيها، اللهم بارك، كلشي فيها زوين. هانتوما الاخوان كما كتشوفوا داكشي ناضي، الله يبارك. بزاف ديال الاخوان تيسولوني على هاد الاكسنت، خودها الا لقيتي النقا خودها وقضي الغرض، راه مزيان الاكسنت، العائلة الصح، pièces ديالها موجود، الوراق ديالها رخاص، 6 ديال الخيل، زعما راه كلشي زوين فيها. Sixième تتحس بالطوموبيل منفسه، عطيها sixième سير بها 160 170، ما تخافش من الموتور ولا شي حاجه. العكس الطوموبيل اللي تتكون cinquième كتحس بالموتور بحال مقجوج شي شويه، وإني هادو خذها بعينيك مغمضين. والموتور حتى هو الله يعمرها دار، تهلا فيه غير في الزيت، في ال vidange، l'entretien، ديما كلشي داكشي في الوقت، راه ما تخسر عليها حتى ريال. ها انتم كما كتشوفوا اللهم بارك، كلشي خدام فيها، ما زعما ما كاينش زعما شي حاجة اللي خاسرة ولا شي حاجة. ها انتم الاخوان بغيتو نديماريو ليكم تسمعوا الضربة ديال الموتور، ماشي مشكل، ديما خصك تورك على l'embrayage لا بغيتي ديماري. ها انتم الاخوان داكشي زوين فيها، اللهم بارك، الضربة ديالو حلوه، داكشي زوين، ما كاين لا تسرسير لا تقرقيب لا حتى شي حاجة. حنا سكتنا اخوان، الى هنا كينتهي الفيديو ديالنا ان شاء الله، وشكرا والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.